الولفه الدار البيضاء الحي حسني. نطالب باش يعطوني شي بيكالا باش نتحرك وشي درون على حساب دابا الناس، بزاف الناس كنلقاهم عند العطار ولا عند مول الحانوت تيشريو الميكا والعطريه و5 لتر زيت لوسيور، يعني دوك الناس ذابحين. انا باغي درون باش نشوف السطوحه، دابا الارض راه كيبان ليا، ولكن السطوحه ما عنديش شي طريقه باش غادي نتوصل بهم، خاصني شي درون باش نعرف السطوحه شنو تيدور فيهم قبل العيد الكبير ان شاء الله. وتنطالب شي ايفون، التليفون ديالي شوية ناقص وما فيهش جيجا بزاف، وما طالب لا salaire لا شهرية لا والو. انا خدام معاهم فابور مع جميع القطاعات، كلشي مع خدام مع اي واحد، انا مع صغار مع كبار مع كلشي خدام الحمد لله. باش تكون بيكالا مكتوب فيها باء بالاحمر باش يعرفونا تيرا ديال الدولة، باء يعني برقاق، باء واحد، حيت انا اول برقاق. لكن 7 المليار في الكره الارضية ما كاينش اللي قال لهم برقاق حتى لي انا، الحمد لله. ده افتخار نفتخر به، وبعض الاحيان كنرفع القبعة لنفسي لانه كنشوف هادشي اللي تندير فيه خارق للعادة وما خايفش وما كنحشمش، والحمد لله عارف نفسي شنو تنسوى الحمد لله، لا بيني ولا لا بين العبد ولا مع مولايا، ما تنديش ذنوب، وداك الشيء اللي تنعمل فيه من الصالح وعاجبني وغنبقى زايد فيه، واي واحد تعارضني ما يلقى معايا مشكل في هذه القضية.